تعالي بسرعة لما اقولك عندك كام بيضة في التلاجة وطماطماية وفلفلاية وبصلاية. ما تحتريش، هتعملي احلى غدواية عشوية. تابعيني، وصفات اقتصادية مع لوكا وأوشا، وهقولك احلى واجمل الاكلات الاقتصادية اللي تفتح النفس. السلام عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهاردة بقى عاملين فاصل كده في أكلة جميلة سريعة حرشة تفتح النفس. في اللي هيفتكرها عجة، لا مش عجة، هنعمل الشكشوكة. معايا مكونات بسيطة جدا للشكشوكة، معايا بصلة أو بصلتين، ومعايا براحتك دي اختياري، أنا جبت كده بقدونس كده يدي طعم للأكلة، ومعايا فلفل مقطع، عايزه تحطي معاه حامي حطي، معايا فصين 3 توم حلوين، معايا طماطميتين حلوين كده، وعايزه تنزلي بمعلقه صلصه مفيش مشكله. وعلى عدد افراد الاسره معايا 5 بيضات، انت عايزه تحطي 4 3 10 براحتك. عدد البيض ده حاجه اختياري. يلا بينا نطبق الوصفه اللي مش هتاخد مننا 10 دقايق. جبت بقى الصينيه الحلوه بتاعتي، حطيت فيها شويه زيت كويسين، وحطيت فيهم البصلايه بتاعتي وشوحتها. نزلت بالفلفل حراق بارد بارد على حامي براحتك. وبعد كده نزلت بفص الثوم، شميت ريحته. كان عندي بصراحة لقيت كده شوية بسطرمة هعمل بيهم الفول دلوقتي، فقلت انزل برضو اديها طعم شوية. وبعد ما اتقلبت كده ودبل معايا، هنزل بقى بالطماطم. سمعت بقى الصوت الجميل ده، صوت القمر ده. هخلص بقى التشويحة الحلوة بتاعتي، وبعد كده هوريها. بعد ما خلصت تقليب والطماطم بتاعتي خلاص حسيت ان هي داخله على سوا، فوسعت مكان للبيض وقلتلك عدد البيض ده حاجه براحتك. هدخلها بقى انا دلوقتي تكمل سوا في الفرن على نار هاديه 10 دقايق وهطلعها. عايزه تحطي على وشها جبن حطي، انا مش هحط. بألف هنا وبألف شفا. ويا ريت ما تنسيش اللايك وتصلي وتسمي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. ويا ريت تشتركي لو لسه ما اشتركتيش. وصفات اقتصاديه مع لوكا ووشا.